هي عوده وماشي عوده، لحقاش ما عمري jamais quitté الواك، ما عمري بعدت من عند الواك، فهمتني. كانت واحد المدة قصيرة اللي لاسباب شخصية اللي فعلا لا بغيتو تقولوا بتاعت واحد السنتين، mais من 98 حتى لدابا وانا مع الوداد اكثر من 20 سنه. واخا كنت في المنتخب كنت كنتكلف بجل اللاعبين ديال فريق الوداد، وفعلا هذيك داري الوداد داري، رجعت لها، بديت فيها المسار ديالي كطبيب وغادي نسالي فيها ان شاء الله. غادي تكون ان شاء الله على حسب ما كيبان لي غادي خص شوية الوقت وغادي تكون الوداد غترجع الوداد كيف كانت قبل. وجميع الفرق كاين واحد الوقت اللي كدوز بعض الصعوبات، انا نظن ما كاينش على الخوف على الوداد à partir du moment اللي كاينين الوداديين وراء الوداد. حنا في هذا الاسبوع خدمنا بزاف في هذه القضية هذه، كنوجدوا un bon staff، وخصنا ان شاء الله غادي يكون un bon staff médical اللي كيخدم في صالح.